السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم على المونديال وعلى اللعابة ديال المغرب وعلى كذلك وليد الركراكي شحال كيتخلصوا شهريا الخوت. راه كاينين شي لعابة راه صداع الراس الخوت، راه الميزانية ديال الدولة كيشدوا في عام، داكشي اللي كتخسروا دولة صغيرة وما كيشدوه في عام الخوت، راه الزبابل ديال الفلوس. اذا الخوت قبل ما نبداو هذا الفيديو هذا تابونا في القناة اللي مازال ما تابونا في القناة، كذلك ديروا واحد j'aime لهذا الفيديو هذا، وكذلك خليو لينا واحد ال commentaire وقول لنا الراي ديالكم، واش هاد المبالغ اللي كيتقاضاو هاد اللعابه واش منطقية الخوت ولا ماشي منطقية، ولا غير خسره الفلوس، ولا اش دانا حنا كاع لشي كره الخوت. هاد الفلوس هادو يمشيو يعطيوهم اولا يخسروهم شي حاجة اللي زوينة اللي كتفيد البلاد بطريقة مباشرة الخوت، الصحة والتعليم. اذا الخوت قبل ما نبداو باول لاعب، نبداو الخوت باول لاعب اللي هو سفيان بوفال، كيشد 150 مليون سنتيم شهريا. تبارك الله الخوت، الله يزيدو. 150 مليون سنتيم الخوت راه مبلغ اللي راه كيبان غير شوية، راه كاين شي لعابه اللي كثر منه بزاف، غير المغاربة كنهضروا حنا غير المغاربة. اللهم زد وبارك الخوت، 150 مليون سنتيم. ال capitaine الخوت رومان سايس كيشد 74 مليون سنتيم شهريا. تبارك الله الخوت، اللهم زد وبارك. كيلعب في الدوري التركي، 74 مليون سنتيم. كنظن في الانجليز كان كيشد اكثر، غيكون فايت 100 مليون. تركيا كيخلصوا قل من الانجليز، فكيشد 74 مليون سنتيم. تبارك الله الخوت. اشرف داري الخوت كيشد 250 مليون سنتيم، اللهم بارك الخوت. هو كاين في الدوري الفرنسي، كنظن في الوداد كان كيشد 250 مليون في العام ولا ما كاش واصلها كاع، اما دابا كيشد 250 مليون سنتيم. اللهم بارك الخوت وزيد من ذلك، الله يزيد الخوت، ما حسدناش، الله يزيد الخوت. دوز الخوت الجلاد عبد الرزاق حمد الله. عبد الرزاق حمد الله كيشد 416 مليون سنتيم الخوت شهريا، اللهم بارك الخوت، 416 مليون سنتيم شهريا. الدوري السعودي الخوت كيخلص بزاف في الخليج كاملين، فكيخلصوا بزاف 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 ديال اللعابه كيبغيو يمشيو يختموها تمايا، وكتقول لي راه ضيع مستقبله. الخوت راه حنا اللي ضيعنا مستقبلنا ماشي هو، راه كيشد زبالة ديال الفلوس، اللهم بارك. دوز الخوت ديال جوج ليسريات كيشد 250 مليون سنتيم شهريا الخوت، 250 مليون سنتيم شهريا. كيلعب في الدوري الاسباني، اللهم بارك الخوت، 250 مليون سنتيم. ندوز الخوت الحدادي، عاد بدا هو، عاد بدا كره الخوت، راه بحال اللي عاد بدا من البارسا. الخطافي يمكن كيشد 40 مليون سنتيم شهريا، اللهم بارك وزد من ذلك، 40 مليون سنتيم. غادي ندوز للخوت الحاريت، كيشد في الدوري الفرنسي مع مارسيليا 291 مليون سنتيم الخوت، 291 مليون سنتيم شهريا. اللهم بارك الخوت، الله يزيدو. غادي ندوزو للخوت الياسين بونو. ياسين بونو الخوت كيشد مع اشبيليا 133 مليون سنتيم شهريا الخوت، اللهم بارك الخوت، 133 مليون سنتيم. غادي ندوزو للخوت الجواد الياميق، تا هو كيلعب في الدوري الاسباني، كيشد 31 مليون سنتيم شهريا الخوت. بالنسبة للاعب في الدوري الاسباني ف 31 مليون راه قليله بزاف الخوت. غادي ندوزو نايف اكراد، كيشد الخوت اللهم بارك 180 مليون سنتيم شهريا. كان كيشد مع الفتاح تقريبا 200 مليون كاع لا طار في العام، ولا كيشد 180 مليون سنتيم الخوت، اللهم بارك، الله يزيدو. غادي ندوزو للخوت الاوناحي، كيلعب تا هو في الدوري الفرنسي مع انجي مع بوفال، كيشد 75 مليون سنتيم شهريا. الصراحة اللاعب عاد بدا و 75 مليون سنتيم راه قليله بالنسبة لل poste ديالو، كيلعب هو وسط ميدان. فما مازال غادي نشوفو كيتيري كتر. غادي ندوزو للخوت المايسترو، كيشد 508 المليون سنتيم شهريا الخوت، نص مليار مع تشيلسي في الدوري الانجليزي. ديما الدوري الانجليزي اللهم بارك كيخلص مزيان. زياش كيشد 508 مليون سنتيم الخوت، اللهم بارك. ندوزو للخوت الاشرف حكيمي، وكيلعب في النادي ديال العاقه ديال الفلوس، فكيشد تبارك الله 816 مليون سنتيم شهريا. ضربوها الخوت شحال في العام؟ 816 مليون سنتيم، اللهم بارك الخوت. اشرف حكيمي مازال صغير، وتخيل معايا الخوت راه ولا ملياردير بكره، ومازال هذا المبلغ هذا يقدر يزيد الخوت، يزيد بزاف، يدوبل في جوج ديال الخطرات. ندوزو للخوت الامرابط، كيشد في الطاليان، يمكن في الطاليان 116 مليون سنتيم شهريا الخوت، اللهم بارك وزيد من ذلك. غادي ندوزو للخوت المنير المحمدي في الدوري السعودي، كيشد 125 مليون سنتيم شهريا الخوت. الدوري السعودي فكيخلص مزيان، اللهم بارك وزيد من ذلك. غادي ندوزو للخوت المزراوي، فكيشد اللهم بارك مع بايرن ميونخ 666 مليون سنتيم الخوت شهريا. مزراوي كان كيشد قلب من اياكس، فالدوبلات لي الخلصة ديالو مع بايرن ميونخ. دوزو الخوت البوخلال، فكيلعب في الدوري البلجيكي على ما اعتقد، فكيشد 85 مليون سنتيم شهريا، 85 مليون سنتيم الخوت. مقارنة بمهاجم فكيشد في الخلصة ديالو فهي قليلة بزاف في الدوري البلجيكي. دوزو الخوت البلهندة، فالقيمة السوقية ديالو واخا كبر فمازال طالعة، فكيشد 325 مليون سنتيم شهريا في الدوري التركي. الصراحة مازال كيتيري العاقة، فكيشد 500 في 325 مليون سنتيم الخوت، اللهم بارك وزيد من ذلك. ندوزو الخوت الوليد الركراكي، المدرب ديال المنتخب المغربي وغيكون اخر واحد، فكيشد 60 مليون سنتيم الخوت شهريا. وحيد كان كيشد اكثر، كان فايت يمكن 100، فوليد كيشد 60 مليون سنتيم. اذا الخوت كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. خليونا في les commentaires الراي ديالكم، واش هاد المبالغ الخوت واش منطقية ولا ماشي منطقية، وواش الدوري المغربي راه كيشدوا المخير كاع. فجبران يمكن كان هو المخير، دابا هو المخير كاع، هو والتكناوتي والحسوني، فكيشدوا يمكن شي 400 مليون العام، سيناو ب 400 مليون العام. مقارنة الخوت، مقارنة بالدوريات ديال اوروبا ولا غير الخليج ولا غير المصريين الخوت، في الدوري المصري كيخلص مزيان مزيان مزيان. اذا الخوت كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تشجعونا الخوت، ديروا واحد j'aime لهذا الفيديو هذا، وخليونا واحد ال commentaire، وتهلاو في راسكم.